يجيب لك بابا وسام؟ شو يجيب لك بابا وسام من يجي من الشغل؟ مصاص. وبعد؟ شبس. شبس وبعد؟ موطة. موطة. انت تحبينه؟ ايه. ايش قد؟ 4. إيه. وبعد شو بعد وين من يروح للشغل شو يسوي لك؟ يبوسك ويروح؟ شباقه؟ شباقه يسوي لك؟ ايه. شباقه، وانت شو تقولي له بابا حبيبي؟ هو وين بابا وسام هسه؟ وين؟ الدكتور. يم الدكتور؟ ايه يم الدكتور. حبيبتي تنتظري يجي؟ ايه. الله ينعلهم ان شاء الله، كل من كان السبب. قول الله ينعلهم.